الجمعيتين اللي احنا نمثلوهم، الجمعية التونسية لمساندة الأقليات وجمعية الوحدة في التنوع، في الحقيقة عملت من قضية خطاب الكراهية ومن قضية المواطنة ومن قضية التعايش قضايا محورية وأساسية. هذاك علاش البرنامج اللي احنا نقدموه، السيمينار اللي احنا نقدموه لتدريب الصحفيين لمواجهة في الحقيقة خطاب الكراهية برنامج مهم جدا، لأنه في الحقيقة من الواضح أنه احنا ما زلت عندنا علاقة غير سوية غير سليمة مع الآخر المختلف، ونحتاج نحسن أكثر فأكثر كمجتمع وكإعلاميين قضية إدارة التنوع هذه، لأنه فعليا بلادنا متنوعة، فعليا بلادنا عرقيا متنوعة، جهويا متنوعة، عقائديا ودينيا متنوعة. هذاك علاش نحتاج نتعلم كلنا، حتى واحد ما هو متعلم ولا متمكن 100%، بل كلنا نعلم أنفسنا ونحسن من وعينا في كيفية إدارة التنوع. ورشة صغيرة مع بعض الصحفيات والصحفيين حكينا فيها على خطاب الكراهية، المجالات اللي ابتطالها خطاب الكراهية، كيفية الوقاية من هذا الخطاب خاصة عبر وسائل الإعلام باعتبارها وسائل ضغط وتغيير اجتماعي وضبط اجتماعي من خلال لأنها هي التي تغير الصورة الاجتماعية للمجتمع. اليوم نشوفوا احنا اللي الظاهرة هذه قاعدة تتكاثف وقاعدة تتزايد يوم عن يوم، ونتائجها قاعدين نشوف فيها على أرض الواقع. اليوم يلزمنا نبعدوا على بث كل ما هو نبذ أو تفرقة أو تقسيم لأفراد المجتمع التونسي.